السلام عليكم، مرحبا بكم. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. كما كتشوفوا جيت نقلدي صراحه، جيت على واحد اللعيبه على ديك الامبيادوره ديال الوجه اللي كيغسلوا بها وجههم. كانوا جابوهم في هذه السيمانه صراحه عين نهار الخميس، وانا ما جيتش نهار الخميس، جيت البارح نهار الجمعه، ولقيت غير بلاصتهم. المهم في الدي ديالنا راه ما كايناش، ما بقاوشي. تقدروا تلقاوهم في الدي ديالكم، لان الدي ديالنا حنايا صغير، اللي قدامي صغير ماشي كبير يعني. تقدروا تلقاوهم في الدي ديالكم. سيروا البنات. المهم جابوا هاد الاسبوع هذا، جابوا هاد التنيكلات وديك البريكطات اللي وريتكم، خفيفين، وهاد التناكل هادو كيحمقوا كما كتشوفوا مزيونين. عجبوني الشكل ديالهم وصحاحين البنات. راه كتعرفوا الحاجه ديال الدي ديما كتكون صحيحه. وجابوا هاد البريكطات هادو ديال البنيتات ود الذكوره صيفيين. جابوا التناكل بالنسبه للبيسينا والبحر كيصلحوا هاد التناكل. وكاينين هاد الكسيوات اللي كيعجبوا يلبس بحال هاد الكسيوات هادو، وكاينين هادو طوالين وعندهم فتيحات هيدا من الجنب. وجابوا حتى التنيكلات ديال البنيتات والذكوره مزيونين حتى هما. هادو كيخرجوا البنات صحاحين هادو د الذكوره. وكاينه الكولوريس ديال البنات. وجابوا هاد سومبريروس ولا الطريبشات ديال الوليدات والبنيتات. وجابوا ديال طايه كبيره وطايه صغيره، يعني بالنسبه للناس كبارين والعواول الصغار. وجابوا حتى السيكان ديال البحر، فيهم كنظن جوج ديال الكولوريس. هاد السيكان هادو، هاد البولسوز دايرين بحال قفيفات كبارين، تعمل فوطه، تعمل اي حاجه في هاد، خاصه بلا بيسينه ولا البحر. وجابوا هاد الكاميسيتات ديال ناس كبارين. وجابوا حتى العيال الصغارين. هادو ديال الذكوره فيهم فيهم جوج اكس اللي. وهادو بحال بيخاماس ديال البنات، واللي كيعجبوا عاوتاني يلبس الكسيوات هيدا قصيصري. كاين فيهم الطياس وكاين فيهم الالوان. والكاميسيتات ديال العواول والبوديات البنات. وهادو المخدات ديال كيكونوا عمري مفرشي، كتجي مرتاحه. هيدا البياخي ولا البحر ولا. جابوا هاد البلانتات هادو. طين هنايا هاد القرعه ديال الشامبوان، فيها كنظن انه يترو انتي كاسبه، هذا معروف هاد الشامبوان. وحتى هاد الماسكاريات معروفين وعاملين فيهم بروموسيون. وكاينه حتى هاد الكسيوات هادو ديال الخيط. المهم الكسيوات هادو قصارين اللي كيعجبوا يلبس الكساوي هيدا. وهادو الكمسيتات ديال البنيتات فيهم جوج. وكذلك كاينه حتى ديال الذكيوره تا هما فيهم جوج. وهادو ديك الشورطات ديال البنوتات عاوتاني ديال التخانه هما رطيبين. وحاطين هنايا الفويطات ديال الفراوسين ديال البنيتات كيعملوا 6 اورو كبيبرين. هذه واحد لامباراتو البنات ديال الموسكولوس، كتحدد لك الحريق فين هو، كتعمل لك المساخي مزيونه ديك لامباراتو. وكذلك حاطين هنايا هاد السنيدلات ديال الذكوره، كذلك يجيبوا ديال البنات. لا هذه ديال البنات. وكيجيبوا اللوينات ديال الذكوره 6 اورو كيعملوا. وجابوا هاد الورق ديال الفران، يعني هاد الورق ما كتلصقش الحلوى فيه، وتقدر تغسلو تستعملو، تبقى تستعملو. كذلك هاد الغطايه ديال اي حاجه، كسرونه جميله، اي حاجه كتغطيها لك. هاد الفريرشات هادو ديال الطبله. وحاطين هنايا هاد دايره بحال المقله وهي غارقه غزاله بالغطا ديالها بروفيسيونال، نديرو 20 اورو. وهادو بالنسبه للبحر خرجات الجميله. وهذاك الاخر ديالهم بحال كسرونه، وفيها بالنسبه لجوج ديال الاشخاص المواس ديالهم بالغريرفات ديالهم بكلشي ديالهم.
المهم قشيعات جابوهم بفنين هاد المره. كاينه مشي حاجات اللي كيجيبوهم كل عام، كاين اللي اول مره كيجيبوهم هادو الغطيويات، غطي بهم اي حاجه كيديروا 2 الاورو. وجابوا هاد المولديس العجيبين فنين، هاد المولديس كيخرجوا غزالين فيهم 2 ديال الكولوريس، كاينه في الروسه وكاينه في هاد الخضيدار هذا. هادو كيجيبوهم حتى في ليدل، يعني كل عام كيجيبوا هاد المولديس. وجابوا هادو دائما كيجيبوا هاد الشوبيناس ديال البلاستيك، وديك البلاستيك ماشي اي بلاستيك، يعني خاص بالمواد هكذا الغذائيه كتحافظ على الحاجه. وهاد القطعه هذه العجيبه عاوتاني، الفلفل، هاد البصل، هاد الخضرات، اي حاجه. هادشي بالنسبه للخرجات. ووريتكم ديك الخلاط، هما كيجيبوه كل عام، كيجيبوا ديك الخلاط. وهذه واحد اللعيبه كتعملها فونخيلادو، وهي اصلا فيها خل كتحافظ على البروده ديالهم، عندهم من الشراب، ولكن تقدر تعملها في المناضه ولا القرعه الماطين. هنايا هاد ليمبيادور خاص بالقوامل اينوكس، اي حاجه ديال الكوزينه القشاعي كدهن غير ديك الخيل اللي تماك ودوز بديك البونج. وهذه بالنسبه للبلاكه ديال الكوزينه، البوطه ديال الكوزينه هذه كتليمبيارا. وحاطين هاد فينتيلادور صغير كيتكاركا، هذا كتقدر تهزو معاك دير في الطوموبيله، البحر، لاي بلاصه معاك ملي كتكون هكذا الصهد. وكيتعمر بالماء، كيقدر يبردك وفي نفس الوقت كيخرج ديك الماء بارد، يعني مزيونه. وهنايا هاد البلاصه دايرين كل شيء هاد القشاعي بأونيورو، يعني لا غلى على مسكين، كل شيء بأورو. دو تقدر تعمل فيهم الليمون، اللتين، اي حاجه اللي تقدر تعمل في كاس الماء مثلا. وتبغي الصابور ديال هذا كتلقاه في كونخيلادو ديالك مزيونه تاع الصفايات. المهم هادو كتحط فوق منهم الجبن، هادو ديال الرخام، وتحط فوق منهم اي حاجه ولا تقرد فيهم. عجبوني هادو ديال الكراتان تا هما بأونيورو. كتعمل فيهم اي حاجه ديال الفران، كيدخلوا للفران هادوك. وكاين الطبيسلات، كاين الزليفات، اي حاجه هنايا بأونيورو. هاد الغريرفات هادو ديال السومو، المعالق، المتوكه، اي حاجه كاينه هنايا. اللي من هاد الجهه راه ما كاتبين 2 اورو اي حاجه، واللي من جهه اخرى بأونيورو. كاينه هاد الكرادات هادو، وكاينه هاد فينتيلادور صغيره كما كيقولوا مطوره، يعني فيها الفولت، يعني كتعطي الهواء مزيان بارد، كتبرد. وكاينه اللي كبر منها، حاطين هاد الشميعات هادو مزيونين. هادو فيهم الرويحات بحال ديك السفيفرين، فيهم الريحه ديال الفاني، هادو ديال الفريصه كبارين كيديروا 3 الاورو بجوج بيهم. وكاينه هاد البومبيات هادو اللي كيتعلقوا هكذا في الخرديل، دابا هما عندهم الفيستات كيحتاجون هاد الشيء هذا. وبالنسبه للناس اللي نباتيين، يعني اللي ما كياكلوش المشتقات ديال الحليب، يعني الحليب والمشتقات ديالو ولا اللحوم ولا اي حاجه، عاملين هاد إلادو خاص بالناس نباتيين. يعني ماشي زعما راه حنايا مسلمين راه محترمونا وداروا لنا، لا خاص بالناس النباتيين، حيت كاينه الناس اللي ما كياكلوش لا حليب لا لحم. هذا 100% يعني حلال، وما فيهش لا حليب لا المشتقات ديال الحليب لا يعني حتى شي حاجه. وفيهم 3 ديال النكهات، ديال الكوكو وديال المانغو وقيله، وواحد ديال الترون. يعني هذا دي عينك مغمضين
ما تخافش منه زعما فيه شي خلاطينه ولا شي حاجه. وفوق هادشي هذا راه ما فيهش المشقه الحليب، يعني خاص من الناس النباتيين. وهذا الرز انتجرابلي اللي كتعمل الريجيم، يعني ما تخاف من هاد المنتوجات والو، تاكل فيهم شحال ما بغات. وكاين المكروني انتجرابلي حتى هو عاوتاني بالنسبه للناس اللي كيعملوا الريجيم. وواحد المتتبعه كانت سولتني على زيت كوكو في ارضي، قالت لك ما كتلقاهش الا في ديك الشباكي. مشي اختي غير نجيها في كاينه الخل الفيناغري والزيت البلديه راه غتلقاه تماك، وها هو 100% طبيعي ورخيص على يعني سوبيرات كاملين كيعمل غير 3 اورو. حدا الكخه ديال في كنخلصو حاطين هنايا الحاجه ديال الناموس. هذا معدل المنخل ديال او الويفيرا. كدهنو فوق العضه الناموس ولا هذا يعني كتمشي في ساع. كاينه هذا وكاينه هذا بحال الدوبو. وصافي البنات، كانت هذه هي الجوله ديالي في ارضي. كنتمنى نكون فدتكم بشي حاجه، وكنشكركم على حسن المتابعه ديالكم. كنقول لكم دائما دعموا القناه ولي لايك. اي استفسار واي سؤال خليوه لي في الكومنتاريو، كنجاوب جميع الاسئله ديالكم. كنشكركم على حسن المتابعه ديالكم. خليتكم في امان الله. السلام عليكم.